يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلالا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم آيت جنة استقالوا النعمة وجه تلقونا وانونو. ابن القيم رحمه الله عند باري الله جل وعلا لما يتكترزق كلهم نعمة ياسر السوالنا. اللهم آيت نعم لك كراز ፀሐይ ላይ ሲወጣ ብርሃኑ እንደሚጠፋው ከዚህ በፊት የተጠቃቀሙበት ኒዕማ በአጠቃላይ ይረሱታል ነው ትልቁ ኒዕማ። نسأل الله التوفيق. الله جل وعلا يوفقنا. قال الله تعالى الله من عليه وجوه فيتوج يومئذ يقيام كان يزاني ناظرة يبرالو من النضارة. نضر الله امرئا سمع منا شيئا فوعاها وأداها كما سمعه إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. فيتو يبرالت من النضارة فيتو يبرال كما كان كفيل يمؤمنوش. وجوه يومئذ ناظرة يوم تبيض وجوه وتسود وجوه إلى بوتالاي فيتوش يبروبت وجوه أهل السنة وجوه أهل الإيمان يإيمان سووش فيتاتشو يبرال يكفاروش فيتاتشو يتقرال. إلى ربها ناظرة ودقيتام تملكاش نج. الله يتايال له. الله جل وعلا يتايال بأين يكياما كان بأين يتايال يكياما كان. إيه يا الله يا أهل السنة والجماعة عقيدانه عنده من التواتر كهونو أحاديث جست عنده هنا مرجع كقرآن الله. إيه قرآن مرجانه كحديث ما له. نعم مما تواتر الحديث من كذب ومن بنى لله بيتا واحتسب. والرؤية والشفاعة والحوض ومس الخفين وهذه بعض لال قتاميو. لذي رؤية الله متايته تواترنا حديثه بزون وما كبزو نتزقبه. وقال الله تعالى الله عندنا من إلى أنكز فمن كان يرجو لقاء ربه يميك الجلسو الله مجنانيت لقيا يميله مجنانيت متايت ياسفر دال مارنو. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل الله مجنانيت بسلام. الله ما يتفلق سو مالتنا فليعمل يسرى عملا صالحا ملكا من سرى نسرى إخلاص يعلب سرى متابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول من قد يوافق من قد إسرى نسرى نداي كمت صنف نداي هون ولا يشرك نداي قارة بعبادة ربه بقيته وأملك وتلاي أحد أندنم لا ملك مقرب ولا نبي مرسل لا أندم أكل شرك نداي سرى ولا ليولين ولا ليسمولين سرى نداي سرى إخلاص إنها متابعة يلبس راني سرى. الله ما يتفلق الله يتايال إن ذا مؤمنوش يوتال. وقال تعالى أننا الله من على ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه. الله جل وعلا موسى قطرت نبر. ولما جاء موسى لميقاتنا لقطر وجن موسى سمت الله جل وعلا 3 كان قطرت 10 جمرو وتم ميقات ربه 40 ليلة 40 ليلة لاي موسى عليه الصلاة والسلام هيد لقطروا الله بقطربت بوتا لاي يزاني وكلمه ربه جيتو الناقرو. الله جل وعلا يناقرال صفة الكلام بالفو يتنال. الله جل وعلا يتكلم متى شاء كيف شاء عند بفلقه هنيتا يناقرال جيتو الناقرو. لذانا موسى كليم الله يبالال. موسى كليم الله الله يناقرو بنققرو يمرتو. قال ربي موسى عليه الصلاة والسلام يا الله اندمت سيسما يا الله النققر سيسما. نعم الله ما يتودده شوق كجله من على قال
ربي أريني أنظر إليك جيتاي وي ليه قالوا قال ربي أريني أنظر إليك استودان تلم ملكت تاين استيجيتاي بلو الله طيق موسى ابن عمران عليه الصلاة والسلام الله من قالوا قال لن تراني أنت موسى هوي إنني كومات أتشلم أتايني مالو لمن الله جل وعلا بدنيا لا أي تايم إنكم لن تروا ربكم حتى تموتوا رسول صلى الله عليه وسلم إن أنتكو الله للتايو أتشلم اسكمت موتو درس قيامة كأنه الله متايو أما الدنيا لا أتايم رسول عليه الصلاة والسلام بهلما شاي توتال قين بأينا شاي لا يتم أن أراه وحجابه نور حجاب كبر هنو أن أراه نديثنو ما يوالو رسول صلى الله عليه وسلم كذا الله من قالوا لموسى لن تراني قالوا بوهلا ولكن انظر نقرقن تملكت إلى الجبل ولذي ترى تملكت فإن استقر مكانه هنا لترارا وقلت اللتالو قلت اللتالو لترارا والتاي اللتالو يا ترارا أنتوك قررت تايني على أنت على بلزي التايني منه ولكن انظر إلى الجبل ولترارا تملكتالو فإن استقر مكانه ترقاكتو من مسايهون ترارا وببوتا وكاغنيهو فسوف تراني ودفيت تايني الله فلما تجلى ربه للجبل جيتا ربه رب الجبل فلما أو رب موسى فلما تجلى سجلت ربه جيتاو للجبل لترارو ستايو جعله دكا ترارو دكيت هنا سبحان الله يا الله جل وعلا حجابه نور حجاب بقلص ሁሉ ከፊት ለፊት ያለው ሁሉ ይቃጠላል ይላል ሐዲስ ላይ ይሄን ተራራ አላህ ጀለ ወዐላ ለተራራው ሲገለጽለት جعله አደረገው ደካ ዱቄት ሙሳ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ደነግጦ وخر موسى صعقا موسى አለይሂ ሰላቱ ወሰላም نعم ወደቀ ማለት ነው ራሱን ስቶ ወደቀ وخر ወደቀ موسى صعقا ራሱን ስቶ فلما أفاق لك راسون ستو تنش سينقا مارنا فلما أفاق سينقا راسون كساتب ولا أمرو سيملثلت قال سبحانك تراتي الجباه له الله جل وعلا يا موسى لا الله تبت إليك ودا أنت تملشال توبة رجال استغفار رجال له وأنا أول المؤمنين إني مجمر أماينين كذي أمت مجمر المؤمنين على توبة رجال نبي الله موسى نبياتك الذين نبروا كتتاتوا وداونوا يتوبون ويستغفرون فاغفر لي فغفر له الزانم يان أكال سيقدل بسيتت كذابها لا فاغفر لي فغفر له الله مارين سينو الله مارو الشاهد الله جل وعلا الدنيا لا أي تايم አይኖች ሉ አያዩትም ቂያማ ቀን ደግሞ ይታያል ለዚህ መረጃ ነው ይሄ ቁርአን አንቀጽ አላህ يرى يوم القيامة الله ሁለት ቦታ ይታያል ቂያማ ቀን አንደኛ አራሳት القيامة የቂያማ ሜዳ ላይ ይታያል ሁለተኛ في الجنة ትልቁ የኒዕማ የመጠቃቀሚያ አላህን ድምጽ መስማት አላህን ማየት ያለው ዋናው ጀነት ውስጥ ነው نعم وقال تعالى الله عندنا من ይላል للذين احسنوا الحسنى لنزيا መልካምን ስራ ኢህሳን ያስገኙት አላህን እንደሚያመልኩ በእخلاص ያመለኩ ሙራቀባ አድርገው ያመለኩ ሰዎች ዱንያ ላይ حرام አድርጎ الحسنى መልካም አለላቸው هل جزاء الاحسان الا الاحسان የመልካም ስራ ምንዲያ መልካም እንጂ ሌላ አለ ይላል አላህ للذين احسنوا الحسنى وزياده الحسنى جنة ነች ለነዚያ ላሳምሩ ሰዎች ጀነት አለላቸው وزيادة زيادة دمو الله المايت نو رسول صلى الله عليه وسلم إهن قرآن أفسره وطال بل إلى بحديث مالتنا للذين أحسنوا الحسنى جنة نوش حسنى وزيادة جماري يا جماري الله المايت نو ስለዚህ ይሄ ቁርአን አንቀጽ በረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ተፈስሯል زيادة ማለት رؤية الله المايت ነው ولا يرهق نعم وجوههم قتر ولا ذلة ፊታቸው ላይ ምንም አይነት ولا يرهق ምንም አይነት ሽፋን አይኖርም አቧራ ነገር
ፊታቸውን የሚሸፍን ነገር አይኖርም ወላ ጥቁረት ነገር ፊታቸው ይበራል ነው ቀተር ወላ يرحق አይሸፍንም وجوههم ፊቶቻቸውን ቀተር ማለት አቧራ ነው አቧራ አይሸፈንም ነው ፊታቸው ንጹህ ብርሃን ነው የሙእሚኖች አላህን የሚያዩ ሰዎች የጀነት ሰዎች ወላ ذلة ውርደትም አይነካቸውም ማለት ነው የካፊሮች ፊት ነው የሚዋረደው أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون እነዚህ የጀነት ጓዶች ናቸው هم فيها خالدون ዘላለም ነዋሪ ናቸው ጀነት ውስጥ ولا يرحق ማለት አይሸፍንም ማለት ነው وجوههم ፊቶቻቸውን ቀተር አቧራ ነገር ሽፋን ነገር ፊታቸው نظارة وجوه يومئذ ناظرة እንዳለው ማለት ነው وقال تعالى عندنا الله من عليه كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون كلا إنهم الناس أي كفاروج عن ربهم كجيتاتشو يومئذ يقياما كان لمحجوبون يقردالو إمام الشافعي عليه رحمة الله إيه قرآن أنكز مرة جاب مدرك كافروج الله آية وتمنه بتقارني مفهوم الآية مؤمنوش يايوتال مرة جاء قرب إمام الشافعي استنباط جيد رحمه الله تعالى كلا حق نومارنو كلا إنهم حق نو النسو أي كفاروج عن ربهم كجيتاتشو يومئذ كاماكن لمحجوبون يكلكلالون الله كمايت مؤمنوش جن أي كلكلهم ينعمون بهذا وفي الحديث حديث لا يدمه وعن جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم كلتات عندكن نبياتين صلى الله عليه وسلم زند نبرن لال إذا نظر إلى القمر ليلة البدر رسول صلى الله عليه وسلم ودا شركات ملكته يا شركة ليلة البدر أسرار التنياو يشركة لليت مارنو شركة ملتا متايبت لليتنو ليلة البدر مبالو فقال يزاني رسول صلى الله عليه وسلم من قالوا أما إنكم أواجن أنتكو سترون ودفيت تايوتا لاتشو ربكم جيتاتشون كما ترون هذا إهين دمت ملكتوت هذا القمر إلى حديث لاي إهين انشارك أن دمت ملكتوت جيتاتشون الله تشون نجيت ملكتا تايوتا لاتشو لا تضامون أو لا تضاهون أتقفافهم ساتجنانكو عندون سيشفن مارنو لا تضامون عندون سيقفت وي سيكلل ساتقفافو مارنو ولا تضاحون بمعنى عندنا عندون سيشفن عندون سيقفا እንደምታዩት ይሄን ጨረቃ አላህንም እንደዛው ታዩታላችሁ ነው الله እና ጨረቃን ማመሳሰል ሳይሆን الله አምሳያም የለውም ليس كمثله شيء وهو السميع البصير ነገር ግን የሚታየውን እይታውን ነው ያመሳሰሉት رسول صلى الله عليه وسلم في رؤيته لا تضامون أو شك الراوي لا تضاهون في رؤيته ما يتلاي مقفافات عندون مكلل ميبال نجر اللم سلذي فإن استطعتم كشالاتشو ألا تغلبوا لا لما الشنف كشالاتشو على صلاة لاي قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا صهاي كموطاتو بفيت صلاة الفجر صهاي كمطلقوا بفيت مسجد صلاة العصر متطابق بجزيو حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين تتبابكاچو وضوء طبقاچو أركان الصلاة شروط الصلاة سنن الصلاة الرسول بسجدوا ملكو الله بميفلقوا ملكو مسجد كچالاچو ففعلوا شروطنا ስለዚህ صلاة أبو صلاة العصر صلاة الفجر بأقبابه ببيته بجماعه مسجد سبب من أسباب دخول الجنة بل من أسباب رؤية الله تبارك وتعالى الله اللمايت تلقوا مكنياتنا وسببنا نعم ثم قرأ كزام رسول عليه الصلاة والسلام إهن قرآن قروا
وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها يا الله سم نعم يا طراه يا قدسكو يا مسجنكو يجيتهن سم صلاة سجد مارثنا الله ذكر أذكار الصباح أذكار المساء زي استقبال زي بوتا تفلقه وسبح بحمد ربك صلاتنا قبل طلوع الشمس صحي كموطاته بفي صلاة الفجر وقبل غروبها صلاة العصر እነዚህ ሁለቱ ሶላቶች አንገብ ጋቢ ናቸው نعم ሁለቱ መስገድ ጀነት ለመግባት ሰበብ ነው من صلى البردين دخل الجنة لا يلج النار أحد صلى قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ብዙ فوائدዎች አሉት صلاة العصرና صلاة الفجر أخرجه البخاري ومسلم وعن بعض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ككفيل كرسول صلى الله عليه وسلم صحابوች አልታወቀም የትኛው ሷሃባ እንደሆነ نعم አይጎዳም ይሄ አይጎዳም ከታቢዒ ወርታች ከሆነ ግን የግዴታ መጅሁል መሆን የለበትም መጅሁል الحالም መጅሁል العين መሆን የለበትም ሐዲሱ ላይ ችግር ያመጣል ነገር ግን ሷሃባ ከሆነ ባይታወቅም ችግር የለም الصحابه كلهم عدول بتعديل الله اياهم الله ነው عدل ፍትሃዊ እንደሆኑ وكلا وعد الله الحسنى ብሎ ያጸደቀላቸው رضي الله تعالى عنهم وارضاهم وعن بعض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم حذر الناس الدجال رسول دجال كدجال سيسترققوا سوچن أدرى تتنققوا حذر يوم حذر الناس الدجال دجال الأعور مسيح الدجال تبالون من بني آدم أهون تاسرون يالون دهيت لاي نعم كفيل صحابوش أوس تميم الداري السراس أيتوتال نعم يا يوطال ساعته سيدرس يقيامة قرب الساعة كتلالك ملكتوش يقيامة ملكتوش عندنا مسيح الدجال أرباك أنه مدر الله ميكويو يمجمّر أوكان اندامت ولتنيا أوكان اندور سوستنيا أوكان اندسامنت ليلوچون قناتوش ناچو انديت نو من سقدو بلو صحابوش تيكو قدروا يغمتاچو سقدو أرو رسول صلى الله عليه وسلم آمت لاي صحي ወጣ እስከተል ድረስ አመት ይፈጃል ሁለተኛ ቀን ደግሞ አንድ ወር ሶስተኛ ቀን ከጁማ እስከ ጁማ አንድ ሳምንት ሌላኛው እንደዛሬው ቀን ነው ማለት ነው ስለዚህ በእያንዳንዱ ጊዜ ሶላት ይሰገዳል ይሄ ደጃል 40 ቀን ይቆያል ስንት خلق ያበላሻል ነብይ ነኝ ጌታ ነኝ ነው የሚለው ጀነትና እሳት በእጁ ይዟል نعم አዕወር ነው አንድ አይናማ ነው إن ربكم ليس بأعور جيتاتشو جن نعم عند الزايد اللي مالو الرسول صلى الله عليه وسلم يزاني من قالوا إنه مكتوب السوق تصفوال بين عينيه كافر بولدتو عينوش مهكل كافر تبولد تصفوال بولدتو عينوش مهكل عنده طافيانش بعدونش عينو عنده بيتشانو ميايو أعور نوسو تنقارا مارنو ولدتو عينوش تابربت أعمى يبالل አንዱ አይን ብቻ የጠፋው አዕወር ይባላል እሱ አዕወር ነው ደጃል አንድ አይን ብቻ ነው ያለው فإنه مكتوب بين عيني كافر يقرأه من كره عمله ይሄን ካፊር የሚለውን ቃል ይቀራል ያነባል ማለት ነው يقرأه ያነባዋል من كره عمله የደጃልን ስራ የሚጠላ ሰው ሙንከር የሚጠላ ሰው ያነባዋል ይሸሸዋል من سمع الدجال فلينأ عنه دجال يسمى سو يششو بلو الرسول صلى الله عليه وسلم لفتنا بك مالت أسفلقم مسيح الدجال بتام كبار فتنانه عند سو مؤمن هنو يدو بس أمنو يملسال مصيبة سو قال له أنا سال ብዙ ነገር ነው እሱን የተከተሉ ሰዎች ሀብት በሀብት የሱን እንቢያሉ ሰዎች ድህነት ፊትና ጀነት በእጁ እሳቱ በእጁ ይዞ የሚሽከረከረው فتنة دجال يسمى راقنا القلوب ضعيفة ولا شبه خطافة إمام الذهبي عليه رحمة الله اندالو سلزي أسفل لقم الدافر إن السعيد لمن جنب الفتنة رأس الفتنة دجال مراقنا نعم ومن استشرفها تستشرفه بك ملسو تتألفوا والله جمارنا أو يقرأه كل مؤمن يندن مؤمن يقرأ كافر يميلون سبحان الله
وقال من قال الرسول صلى الله عليه وسلم شاهدوا مهنو تعلموا عند تاوقونو أنه لا يرى أحد منكم كان أنت عندم سو آيم ربه عز وجل جيتاون حتى يموت عند سو كما موتوا بفيت الله ما يتهيشلوم أقم من لهم نقر جن قيامة كان الله أقيم شتوى الذي أينو مارن أخرجه مسلم وأن صهيب رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا دخل أهل الجنة الجنة يجنة سوج جنة قبوبها لا قد يقول يقول الله تبارك وتعالى بركة كفي على أملاك من هلال تريدون شيئا أزيدكم لجنة سوج تفلق الله شوي إمج أمر الله شو نقر تفلق الله شو لا شوال سبحان الله متتا مبلا نعمة باتكل فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر نعمة نعم الله دبك واسكمت الجنة نعم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين يعني ما رفيها كلهم وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين أين ما رفيها نعمة باتك علي قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية بسرات ملكام سرات تتقاقموا إلى الله جل وعلا بلودتوا إلى جوال يا هلا نعمة كوال الله شبوها لا من إلى الله يقولون يا سما جوال إيه نعمة تريدون شيئا أزيدكم من إلى جنسوج فيقولون ألم تبيض وجوهنا في تاجلن على براه للموي ألم تدخلنا الجنة جنة الأسقبها نموي وتنجنا من النار كجهنم على دانك نموي من نفلق على انت جماري إيه نعمة لاي يلنو في تاجن برتو جنة كتن كجهنم أدنهنال فوز راينن فمن زهزها عن النار وأدخل الجنة فقد فاز كجهنم ركو جنة قباسو تلك سكيت لاين يالنا الله جل وعلا لجمر الله شو سيفلق قال فيكشف الحجاب الله أكبر حجاب قردوشون قلت على الله جل وعلا حجابه نور برهنه يسو حجاب فما أعطوا شيئا كذابوا هلا يملكتوا الله نيوتا الفطارياتشون الله أكبر نسأل الله التوفيق فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم عز وجل عندم فما أعطوا شيئا عندم نقر ألتستم أحب إليهم وذا الناس يبلد يتودد من النظر إلى ربهم عز وجل ودقيتها كمن ملكة يبلد أم يودوت نعمة يلم لذان ابن القيم عند بارية يا الله فيت ما يتسر رزق ينسى كل النعم كل النعمة نميرسه تتلاشى النعم نعمة وجبتك عليه الرسول لك عند كراز ፀሐይ ላይ ሲወጣ ብርሃኑ እንደሚጠፋው እንደዛ ነው الله أكبر جنة ገብቶ አላህን ማየት የመሰለ ኒዕማ فبذلك فليتنافس المتنافسون نعم بعد توفيق الله ورحمته سرا سببنا فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم عز وجل ثم تلا هذه الآية كذابها لا يا الله نبي صلى الله عليه وسلم إهن قرآن قروا للذين أحسنوا الحسنى وزيادة لنزا لا سمروا سووا الجنة ألتشلاتشو وزيادة تمارم ألتشلاتشو الله ما يتناو مارثنا أخرجه مسلم وأن فضالة ابن عبيد رضي الله عنه كان يقول فضالة من هلال اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء يا رب تيك هلو الرضا اندود بعد القضاء كوساني بوهالا قضاء والقدر كتفصل بوهالا اندود أدرقن جيتاي وي الله جل وعلا بانتلاي لقدر شلال كجنزب ጥፋት ከህይወት ከድህነት ከበላ ከመተለያየ በሽታ ሊያመጣብህ ይችላል አንተ ላይ ያን ትንሹ ግዴታው ሶብር ነው ወለረብከ ፈስብር ዋጥ ታረጋለህ ግዴታ ነው ይሄ الرضا
የወልዮች ደረጃ ነው። አላህ በሚያመጣበት ሙሲባ መውደድ። የነቢያቶች ደረጃ ደግሞ አለ። አላህን ማመስገን መሸከር። አልሐምዱሊላህ بنعمته تتم الصالحات لالو الحمد لله على كل حال كيفهم بمتى الحمد لله هي نبياته جدا رجانا ما ندرس على زي لاي رضا دمه ودده شكر كذاب لاينو قديتها وقن الصبر نو صبر ما أدرك صبر السوق من دنيتك اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء وبرد العيش بعد الموت كموت بهالا نعم لسلس ياله قزقز ياله هيوت أبسو قبر لاي روضة من رياض الجنة عندي هنا وبرد العيش قزقز ياله هيوت بعد الموت كموت بهالا يا رب ستني يالنا ولذة النظر إلى وجهك في وجهك ولذة تفتنا النظر من ملكت في وجهك ودان تفيت ودا تكبروا يا الله فيت مايت وفقني بلو دعاء رجال فضالة ابن عبيد رضي الله عنه والشوق إلى لقائك والشوق مقواقوات إلى لقائك ودانتن ودا مقنانيس الله مقنانيس واعلموا أنكم ملاقوه الله ماتم إزيس قبل لقيا كمل نعم شوق من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه نعم من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة هنتندم ممايت شوق يا لمنم قدات درسو من غير ضراء تجر مضرة قوجي تجر سايمة تابي ولا فتنة يا لمنم فتنة سالفتن مضلة أطمامي فتنة سالفتن فتنة الحياة محياء والممات ساينور تلك دعانو وزعم إن قرال فضالة أنها إتشي دعوات دعانج كان يدعو بها النبي صلى الله عليه وسلم نبي محمد صلى الله عليه وسلم دعوات يدعى يا رقبته نبرو حديثنا أخرجه ابن أبي عاصم في السنة وذكره شيخنا الوادعي رحمه الله في الجامع الصحيح مما ليس في الصحيحين مجرى حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يزال البلاء بمؤمن والمؤمنة عند آمان لاي بلاء أي وقدم سويو كمفتن نعم سيتم يهون وند في نفسه بنفسه لاي وولده بلجو لاي وماله بغنزبه كتفتنا حتى يلقى الله سيقنا يدرس وما عليه خطيئة منم نجر وانجل ساينور بس النزي مكفرات ناتشونا ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا غم ولا حزن حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه أخرجاه في الصحيحين نعم عند مؤمن دكام بشتا رهاب تشجر حساب تشنكت إيشوكن كوكاچو وانجل الرقف اللتال حتى يلقى الله شاهده حتى يلقى الله مجنانيت الله مات وما عليه خطيئة أخرجه الترمذي وذكره شيخنا الوادعي رحمه الله في الجامع الصحيح مما ليس في الصحيحين تم بحمد الله وتوفيقه كتاب لك بالله مسقانا الله وفقونه وأسأل الله أن يتقبله مني الله نتيقوا له الله كان يقبل ويجعله اندي أدرقو خالصا لوجهه الكريم لتكبروا فيتو إخلاص يالله درسة انديهون يقرام ياسقرام الله إخلاص استن الله عندي تقمن الله إن لمن والي الإنيام وكان الفراغ منه هي كتاب تصفه يالكو في يوم الاثنين بسنيوكا 5 من شهر رمضان برمضان ور لعام 28 و400 وألف عند شيء 400 حاسم من تنياو هجري لاينو على صاحبه والصلاة والسلام بدال الحديث بدماج لاي يتزعف كتابنا الله جل وعلا يملسات ودنبرت شبت ولا على السنة يملس الله جل وعلا رافضا
هوثيوችን ከየመን ምድር الله ያጥፋቸው نسأل الله التوفيق سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك إن شاء الله تعالى بقطع يهين كتاب قرالن معتقد الصحيح يميلون الله جل وعلا يعجزن